السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير. مرحبا بكم في هذا الفيديو الثاني من الشرح ديال مادة ليكونومي مونيتير ديال مدام العمري. شكرا على التفاعل ديالكم وعلى المجاملات ديالكم اللي صراحة ما عندي ما نقول. الله يعطيكم الخير. وصلنا للشابيتر الثاني ديال l'analyse keynésienne de la monnaie. Alors, la théorie générale de l'emploi de l'intérêt de la monnaie publié en 1936 par John Maynard Keynes. Alors هذا هو l'ouvrage ديال Keynes ممكن تسولوا عليه. Les agents cherchent à détenir la monnaie par différents motifs. Alors Keynes جابنا واحد الفكره بان الناس كيخبيو الفلوس كيخزنوهم يعني لونكيس على يعني لاسباب مختلفه، وغادي يعطينا ثلاث الاسباب خصنا نعقلوا عليهم مزيان. Alors Keynes كيهضر على l'anticipation، كيهضر على البريفيزيون، كيهضر على l'incertitude liée au futur. يعني الناس اغلب الناس اللي كيخبيو فلوس لان عندهم مشكل مع المستقبل، ما عارفينوش شنو فيه، ما ضامنينوش. اذا هنا عندنا une certaine incertitude de liée au futur pour les agents économiques. La monnaie est un lien entre le présent et le futur. اذا هنايا كينز ربط بين يعني قال بان لا موني كتربط بين الحاضر وبين المستقبل، يعني بين البريزون وبين الفيتور. الوغ هنا خلاصه عندنا قبل ما ندوزو لي موتيف. بالنسبه للكورو كلاسيك كان كيقول بان لا موني الي نوتر، ولكن كينز غيجي باش يقول لنا بان الموني الي اكتيف اي انتيغري، يعني ماشي نوتر، عندها واحد الدور واكتيف وانتيغري في ليكونومي. لي كلاسيك قالوا لنا بان لوفر ديتيرمين لا دوموند، قالها سي، ولكن هنا كينز غيقول لنا بان لا دوموند ديتيرمين لوفر، غيجيب العكس ديال الفكره ديال سي. لي كلاسيك كيقولوا بان لي مارشي سوتو ريغولاريز، يعني المارشي كيمريغل راسو، يعني السلعه اللي كتجيبها في السوق كتباع، ما عندناش مشكل، ما يحتاج حتى شي تدخل من الدوله. ولكن كينز كيقول بان با ديكيليبر سبونطاني، ضروري ليطا تدخل باش يكون ليكيليبر في المارشي. اخر حاجه كيقولوا لي كلاسيك كيقولوا بان هما كيامنوا بالنون انترفونسيون ديال ليطا، يعني هادو لي ليبيرو اللي كانوا قالوها. الليبيرو هما واحد التيار، واحد الكورون كلاسيك. كينز كيقول بان الانترفونسيون ديال ليطا ضروريه، ضروري الدوله تدخل باش يكون ليكيليبر، يعني هو الي بروتيكسيونيست. عاد غادي نجيو لا سيكسيون الاولى ديال كينز في لي موتيف دو ديتونسيون دو موني. الوغ بروميي موتيف، السبب ديال علاش غادي نشدو حنا كوم اجون ايكونومي، علاش غادي نشدو عندنا الفلوس، الموتيف دو ترانزاكسيون، يعني بغينا نديرو واحد لا ترانزاكسيون من بعد، واحد نشريو شي حاجه. الوغ هاد الترانزاكسيون عندنا فيها جوج انواع، اما موتيف ريفوني بالنسبه للميناج مثلا، ولا موتيف بروفيسيونيل بالنسبه لي زونتربريز، بالنسبه لي زاجون ايكونوميك الاخرين ابار لو ميناج. Alors, بالنسبة للميناج موتيف ريفوني، هذا الموتيف دو ترانزاكسيون ريفوني السبب ديالو هو pour combler l'intervalle entre l'encaissement et décaissement du revenu. إذا هنا كنخبي الفلوس لأنه كنحتاج الفلوس في ديك الفترة اللي ما غيكونش عندي الفلوس ديجا. مثلا عارف راسي بان في لافان دو مو كتبقى ليا اون سيمين كيتقاد ليا الصالير، الوغ شنو غادي ندير؟ غادي نحتاج نشري شي حوايج وانا ما غيكونش عندي فلوس، كيف غادي نحصل؟ شنو غادي ندير؟ كيخصني نخبي شي فلوس لذاك الوقت باش نشري بهم ديك الحاجه اللي غادي نحتاج. يعني عندي واحد التطلع لواحد الشراء ديال واحد لوبجي في واحد فتره معينه في الفيتور، وانا خصني نخبي دابا ندير لونكيس عندي باش الوقت اللي نحتاج دوك الفلوس نلقاهم. اذا هنا علاش كيقول لك كينز راه كيربط بين الحاضر وبين المستقبل، بين البريزون وبين الفيتور، لانسيرتيتود. ما متاكدش انني غيكون عندي الفلوس ديك الوقت، داكشي علاش غنخبي الفلوس عندي باش في ديك الوقت داك لوبجي ولا داك لو سيرفيس اللي بغيت ولا ديك لو بيان اللي بغيت نشري يكون عندي الفلوس باش ناخذ. الموتيف بروفيسيونيل بحالو نيت، الشركات ملي كيصنعوا دي برودوي كيديوهم السوق يبيعوهم، ما كياخذوش فلوس ديالهم في البلاصه. سو كيف انا غادي نحتاج كشركه غادي نحتاج نعاود نصنع برودوي اخر، خصني فلوس باش نشري ماتير بروميير. شنو المشكل عندي؟ السلعه الفلوس ديالي كلها نحتها في السلعه ولا في داك البرودوي اللي لحت في السوق. سو كيف خصني فلوس باش نشري السلعه ديال البرودوي الجديد. اذا هنايا غادي خصني نكون ديجا خبيت شي فلوس، درت لونكيس بوغ موتيف دو ترانزاكسيون، درت اونكيس باش
شنو باش نكومبلي لانترفال، داك المجال ولا داك الفرق بين الدخول ديال الفلوس وبين الخروج ديال الفلوس، يعني الدخول ديال لا